السلام عليكم، أنا أخوكم ثار العزاوي. هذا محلنا الجديد. ها كل نماذج الأعسال عندنا. هذا عسل السدر العراقي، هذا الفرزة الجديدة، بعد أشوف حتى لونه شوكليتي بالضمان إن شاء الله. غذاء ملكات، طبعا هاي بس العلبة لأن احنا بالثلاجة بالفريز نضمه. غذاء ملكات، دبس رمان، زيت الزيتون العراقي البكر، عكبر بروبلس، علج مي، تذوق. هاي نماذج التذوق، العسل، اي شيء عجبك انواع الاعسال عندنا، شيء عراقي مضمون بالضمان. زين اخي العزيز، شوف اعسال جبلية، دبس رمان، 5000 البطل، كيلو و300. هاي العسل من 40، عندنا 35، عندنا زيت الزيتون العراقي البكر، احسب الكابة 13,000 اللتر. زيت الجوز هند، زيت الحبة السوداء، كله بالضمان. وهذني النماذج اللي تعجبك تتذوق، اي نموذج موجود عندنا تتذوقه يلا تشتري منه. حتى زيت الزيتون، حتى دبس الرمان.